لما تكون قاعد في مكان زي ده وشارب نفسين مع كاسين، واحد تاني يشوفه زي كده ويحاول يقلده، بس انت بتشرب بيبسي باين ولا بتشرب ايه؟ امال هو كان بيشرب حاجة تانية. ايه اللي انت بتشربه ده يا عم الحاج؟ ايه ازاز الغريبة دي؟ هو نفسه اتحرج ومشي. سبحانك انت يا رب. شايفين المية نظيفة اول ازاي؟ وبصوا بقى الارض تحتها بتغلي بالشكل ازاي. غريب، غريب وعجيب، ملوش تفسير. اللي يعرف تفسيره يكتب في الكومنتات. والراجل ده حب يدخل التحدي علشان ياخد مبلغ من المال لمن لو كسب يعني، ونزل درجات السلم الطويلة دي كلها، وفي الاخر ابن اللذينة نزل برضه. ده بقى حلقه الراجل الحلاق مظبطه ومروقه وعامل معاه مية مية الصح قوي. فهو بقى ما يسكتش، لازم برضه يطلع ايه، حاجة كده غريبة. بيقول له الحتة دي ايه يا عم؟ الحتة دي هي مش باينة اصلا. الحلاق نفسه ما عملوش حاجة يعني. في حد لاحظ ان في فرق؟ مفيش. قال له تمام، بس هو لازم يحط التاتش بتاعه يعني. اهو. دي بقى ايه؟ الناس بقى اللي معاها فلوس وعندها فراغ ما بتعملش اي حاجة في الحياة، اللي هي تدخل تركن العربية وتفضل تلعب. وطالما قلنا الفلوس والفراغ يبقى الشيء بالشيء يذكر. رزمة الفلوس دي لو اتحطت في المحفظة بالشكل ده هتقفل؟ طبعا ما قفلتش. يا بختك يا ابن المحظوظة. ده بقى من ضمن الناس المنحوسين قوي في حياتهم، ماشي على الشط بالجهاز بتاعه المفروض اللي هو يطلع دهب. ما طلعش دهب ولا حاجة. ده طلع ايه ده؟ ايه اللي هو عمال يطلعه ده؟ بص، ده من ضمن النحس اللي موجود وماسكه قوي في الارض. تحس بقى اللي هو ايه، هيطلع كنز من تحتيها، بس للأسف طلع خازوق. منحوس يا ابني من يومك. جرب في مكان تاني ممكن ربنا يرزقك. لما تجيب صابع موز بالشكل ده وتعمل وتحطه في الصوص شوكولاتة، وتحط كمان عليه شوكولاتة ناشفة وشوكولاتة سايحة، ايه يا عم ده يا عم؟ اكيد طعمه هيبقى تحفة طبعا. ده بقى اللي بيدخل لسه اول مرة في المطبخ. الست دي اول مرة في المطبخ وقال لك نجرب. والراجل ده برضو قاعد لوحده عزبنجي، قال لك نجرب برضو ايه علشان خاطر ايه ما نتلسوعش من الزيت والسمنة والكلام ده. الاختراعات برضو حلوة يا جماعة، ما فيهاش كلام. بصوا يا جماعة الكلام عامل ازاي والكلام ماشي ازاي. عمل خزان من ما فيش. ده بقى لما يكون عندك ما فيش عندك اي وسيلة انك تملى هذا الخزان المية، تبتدي تخترع وتشغل دماغك علشان خاطر توصل لهذا المرحلة. والست دي يا جماعة عملت حركة جميلة. بصوا بقى، دي واقفة بتتفرج على جوزها وهي بتقطف الملوخية. هو طريقة جديدة، بس هي بتعمل ايه؟ لو انت اللي بتقطف هي بتعمل ايه؟ هي بتعمل ايه يا جماعه؟ حد يكتب لي في الكومنتات. دي بقى اسرع طريقه لتقشير السوداني بالكميات الرهيبه بالشكل ده.